Chapitre 12 Candide qui m'a dit on va voir les événements principaux et les personnages. وديما كنشوفوا ان chaque chapitre كل جزء من Candide عنده واحد لو تيتر وهاد لو تيتر كيلخص ليا هذاك chapitre. Par exemple chapitre 12 suite des malheurs de la vieille تتمة ديال المآسي ديال هذيك العجوز. شفنا في شابيتر 11 ان لا فيي فام ديك لا فيي اللي كانت خدامه عند كونيغوند واللي نقدات كونديد وداواتو وداتو يتلاقى مع كونيغوند. Il a commencé à raconter son histoire dans le chapitre 11. كتحكي لنا القصه ديالها في chapitre 11. دابا عندنا لا suite des malheurs de la vieille غتتم ديال القصه ديالها في هاد chapitre 12 وهاد l'histoire elle est pleine de malheurs عامره les malheurs بالمآسي. نشوفوا دابا تتمه ديال l'histoire de la vieille femme. Le napolitain, l'italien, les napolitains يعني les Napoli donc هذيك la femme la vieille عاودت اليوم انها خرجت مع الام ديالها لا غان في لو باطو وخداوهم واحد القراصنه داوهم للمغرب. والمغرب كان فيه واحد لا غير سيفيل حرب اهليه. شكون ينقذها من هذيك الحرب ومن الموت؟ هو واحد لو نابوليتان واحد ليطاليان. دونك هاد ليطاليان ابرون على جون في غيخبر هاد الشابه اللي هي هاد العجوز كتعاود القصه ديالها وهي شابه. دونك هنا فاش نسمعوا لا جون في وبيان لا برانسيس يعني هادي اللي ولات دابا فياي. كيلا était musicien de sa mère la princesse de Palestrine. خبرها تعرف عليها قال لها انه هو كان خدام موسيقي في القصر عند الام ديالها. Il lui promet غيوعدها de la ramener en Italie. قال لها كيوعدها انه غيرجعها لايطاليا الدوله ديالها البلد ديالها. mais il la vend finalement ولكن شنو غيدير؟ ما غيوفيش بالوعد ديالو غيبيعها ان داي دالجي غيبيعها واحد السيد في الجي في العاصمه ديال الجزائر. واحد الداي بحال قاضي ريجون سو لومبير اوتومان يعني هذا القاضي اللي كان تحت الامبراطوريه العثمانيه. في هذيك الوقيته كانت الجزائر كتخضع للحكم العثماني. وي لا تراب لا بيست ولكن ديك الوقيته في الجزائر كانت عامره بلا بيست طاعون يعني ماتوا الالاف ولا الملايين ديال الاشخاص بسبب هاد لا بيست. وحتى هاد لا جون في هاد لا برانسيس حتى هي ال اتراب لا بيست تصابت بهاد الطاعون. il est alors revendu وتباعت مره اخرى de marchand en marchand من تاجر لتاجر يعني تباعت شحال من مره يعني العبوديه. هنا عندنا ليسكلافاج. باس باغ الكسندري غدوز من الجي الجزائر حتى لالكسندري الاسكندريه في مصر جوسكا كونستانتينوبل حتى القسطنطينيه في تركيا. او انغا شكون هاد لاغا؟ ان جينيرال واحد الجنرال عسكري دو جانيسير يعني ليليت دو لارمي اوتومان فورمي ديسكلاف كريتيان يعني هاد لاغا هو واحد الجنرال في لارمي اوتومان يعني في الجيش العثماني. سون بارديل هو اللي غادي يشدها هو اللي غيشريها. يعني هاد لا فيي فام كتعاود القصه ديالها فاش كانت شابه دونك تباعت في الجي ومن بعد مشات من مارشون اون مارشون من تاجر لتاجر كيتبايعوا فيها. وصلت لالكسندري مصر في الاسكندريه وصلت لقسطنطينوبل القسطنطينيه في تركيا غتوصل عند واحد لاكا ها هو سون بارديل اي لومين ا ازوف غادي واحد المنطقه سميتها ازوف بحريه بري دو لا مير نوار حدا البحر الاسود. او il combat les Russes في هذيك المنطقه اللي هاد لاكا كان كيحارب لي روس. يعني دونك هاد لا فيي فام كتعاود القصه ديالها فاش كانت جون في وصلت عند واحد لاكا اللي هو واحد لو جينيرال غيديها مع الازوف منطقه بري دو لا مير نوار قرب البحر الاسود و il combat les Russes فين كيحارب الروسيين. mais durant le siège دونك فاش غتمشي مع هاد السيد هذا ازوف غيكون لو سياج الحصار غيكونوا القوات الروسيه كيحاصروا هاد المنطقه غتبقى محاصره مع هذاك السيد. لا فامين فيراج يعني غتجيو المجاعه حيت الروسيين داروا بهم وما خلاهمش يخرجوا غتجيهم المجاعه. سي بيان كون لوي كوب اون فاس وشنو غيديروا غيتاخذوا قرار هاد العسكر
العثمانيين انهم دوك العيالات غيقطعوا لهم واحد لافيس، واحد الجزء من الفخذ ديالهم باش ياكلوه. يعني حتى هاد لافيي مسكينه حتى هي دونك عندها اون سول فيس، غيقطعوا لها واحد لافيس ها هي بور نورير لي جانيسير باش يغديو هاد الجنود. لي روس لي ماساكر، ومع ذلك لي روس لي ماساكر غيذبحوهم. إلا في est à nouveau vendu، وهي عاوتاني تشدات كراهنة كعبدة وتبعت مرة أخرى. devient jardinière ولات جاردينيير كتقابل الجردة. est fouettée وكتعرض للضرب. puis servante de cabaret à Riga. دونك مشات لي روس، فاش قبطوها لي روس داوها لروسيا، وغادي تتباع شحال مرة وغتوصل فين غتوصل ريغا اكتويل ليطوني، غتوصل واحد المنطقة واحد الدولة أوروبية لا ليطوني. et روتردام في هولندا. انسي vieillit-elle، هكا شرفات هكا كبرات هاد لا برانسيس وهاد لا جون في، كبرات كتباع من واحد لواحد من منطقة لمنطقة كل مرة وشكون هو السيد اللي كيمتلكها. دون لا ميزير كبرات في لا ميزير في البؤس et les souffrances في المعاناة. jusqu'à être mise au service du juif، حتى وصلت لآخر واحد فاش كبرات شرفات عند هاد لو جويف دون إيساشار. هاد دون إيساشار هو اللي كان شاري كونيغوند، دونك شاري كونيغوند وكان شاري قبل من هاد لا فيي. تما تلاقات هاد لا فيي فام مع كونيغوند، و كونيغوند صيفطاتها تلاقى بكونديد وتجيبو لعندها. Donc, Don Issachar, qu'il a mis lui-même au service de Cunégonde. Et donc, Don Issachar, هو اللي رجعها خدامة عند Cunégonde. Donc, chapitre 12, donc, fait l'histoire de la vieille femme, ou bien la suite, de l'histoire malheureuse de la vieille femme. Donc, la vieille femme, elle a commencé son histoire dans le chapitre 11. بدات القصة ديالها في chapitre 11 وغتساليها دابا في chapitre 12. دابا غندوزو نشوفو المسار اللي قطعتو هاد لا فيي فام. غنشوفو معنا هاد المسار. لو تراجي parcouru par la vieille، المسار اللي قطعتو هاد لا فيي فام ملي خرجت من ايطالي. دونك كانت في ايطالي برانسيس اميره، فاش خرجت مع الام ديالها وشدو مقارصنا وصلت لافريك دو نور في لو ماروك شمال افريقيا. دونك دابا القراصنه لو ماروك المغرب. في المغرب غياخدها هذاك الايطاليان هذاك لو نابوليتان اللي كان قال لها انه كان موسيقي في القصر ديال الام ديالها، غيديها لالجي فاش غتصاب لا بيست بالطاعون. من تما غادي تباع وغتوصل لالكسندري القاهره في الاسكندريه ماشي القاهره عفوا. ensuite من ليطالي من لافريك دو نور شمال افريقيا غتوصل لا تركيا قسطنطينوبل فين غيشد هذاك لاكا وغيديها معاه للحرب وحاصرهم الروسيين، وتما غادي يقطعوا لها واحد لافيس واحد الفخذ، وتما لي روس غيربحوا الحرب وغيديوها معاهم لا روسي في روسيا اللي في موسكو. تما غتخدم شحال من عام تبقى خدامه، ومن بعد غادي تقطع روسيا كامله غتوصل لوروب دو نور فواحد لو بيي اللي سميتو لا ليطوني، وغتدوز في روتردام اللي هي البيبا هي هولندا الاراضي المنخفضه. من بعد غتدوز لا بلجيك اوتريخت، وفي الاخر غتوصل للبرتغال فاش غيشريها دون إيساشار وغتكبر معاه وغتلاقى بكونيغوند اي كونديد. دونك هذا هو لو تراجي parcouru par la vieille femme. دونك نعاود هاد لو تراجي لإيطالي فاش كانت شابه اميره اكسترا، وغيتقتل الخطيب ديالها وغتخرج مع الام ديالها فواحد لو باطو باش ينساو. غيقبطوهم قراصنه مغاربه فين غيديوها لافريك دو نور يعني في المغرب لو ماروك. في المغرب كانت ديك لقيتها واحد لا غير سيفيل في عهد مولاي اسماعيل، غينقذها واحد لو نابوليتان واحد الايطالي غيبيعها في الجي في الجزائر، غتصاب لا بيست بالطاعون غتمشي لالكسندري. هنا غتسالي الرحله ديالها في شمال افريقيا، من بعد تما غتمشي لا تركي في قسطنطينيه غيشدها واحد لاكا واحد الجنرال في الجيش العثماني التركي، وغادي يخسروا الحرب وغياخدوها الروسيين وغيديوها لموسكو كعبده غتباع، ومن بعد غتقطع روسيا باش غتجي لاوروبا
غتدوز في لا ليتوني، وغتدوز في روتردام في بييبا في هولندا، وغتدوز لا بلجيك، في الاخر توصل لو البرتغال عند دون إيساشار، وتما غتلاقى لنا بكونديد و كونيغوند باش تحكي لنا هاد القصه ديالها. الفيديو الماجي ان شاء الله غنجي نشوفوا شابيتر 13، وغنشوفوا لي بيرسوناج شنو غادي يوقع لهم، ونشوفوا الاحداث اللي غتكون في هاد الشابيتر ان شاء الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.